وانظروا إليه وإذا وجهه يتلو كأنه في البدر قدر في ليلة تمامه وكماله فما كان إلا ساعة فإذا ببلده الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا قرة پنڈی کیا ہوا فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوض قد زدت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد. كانت إلا ساعة وإذا ببلدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني ثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فدني الحسين مع الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختار الله وتعاظم لي أدخل معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد زدت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك والحسن علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وآل محمد بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة وفيك ابن أخي رسول الله فقلت نعم فأقبل عليك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعظم لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيم وخليفتي وصاحب لواي قد زدت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد. تحت الكساء ثم فقلت السلام عليك يا متى يا رسول الله أتعظم لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي وبزهتي قد عزمت لك فدخلت تحت الكساء صل على محمد وآل محمد. فلما اكتمل جميع تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وأمر بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لهم لامي بدنهم دمي يبلغني ما يبلغهم ويحزنني ما يحزنهم وناهر كل من هارمهم وسر كل من سالمهم وعد كل من آذاهم ومحب كل من أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واصرف عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله عز وجل يا ملائكة يا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مزرية ولا قمر منير ولا شمس مزرية ولا فلك لا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال نبي جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن رسالتهم فاطمة اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رب أتعظم لي أن أحمد الليل العازر يكون معهم سادسا فقال الله نعم قد زدت لك فحمد الأمين جبريل فقال السلام عليك يا رسول الله علي العالى يدعوك السلام وفي السماء الطاهرة والإكرام يكون يكرمك وعزتي وجلالك إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مبنية
الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وهي الله إنه نعم قد زدت لك فسافر جبريل قال أعطاك الكساء فقال لأمين الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل قال محمد. لي يا رسول الله أخبرني بما جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل إن الله فقال النبي صلى الله عليه وآله قاسني بالحق نبي ومصطفاني برسالة نبي وذكر خبرنا هذا في بس تم تو لیا یہ پکڑی ویسے محبنا إلا ونزلت عليهم الرحمة وأفت بهم الملائكة واستغفرتهم إلى أن يتفرقوا فقال أبي عليه السلام إذا الله يقولنا وهذا پھول پھول یار سچ اچھا نہیں لگتا پتہ کیا کوئی بات 4-6 یار کلے اور لے جاؤ اور یار کوئی بات نہیں میں کھول لوں گا ہار اور پھول لیا والذي قاسني رکھ بالحق دیں نبي واصطفاني برسالته نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض میں سلجھا کے رکھ دوں گا ایک ایک کیوں کم کیوں رہ جاتے ہیں 10 ہاتھ تھوڑے ہیں وكذلك شيعتنا فازوا